في قلب اسكندرية وسط الزحمة والناس في عمارة محدش بيقرب منها بعد المغرب. الناس بيسموها عمارة الفزع. العمارة دي موجودة من أيام الملك بس من سنة 94 وهي مقفولة. في يوم حصل حريق غريب في شقة في الدور التاني. الناس شافوا النار طالعة من الشبابيك، ولما المطافي دخلت لقوا الجثة متجمدة، مش متفحمة، متجمدة كأنها كانت في تلاجة، رغم إن الشقة كانت بتولع نار. حاجة غريبة فعلا. وفي واحد من كام سنة حب يتحدى الكلام ده، جاب شنطته وقرر يقعد ليلة جوه العمارة. صحابه كانوا مستنيينه تحت وقال لهم لو حصل حاجة هكلمكم. عدت نص ساعة مفيش ولا صوت. طلعوا يطمنوا لقوه مرمي على الأرض بيصرخ وبيعيط زي العيال، وبيقول لهم أنا شفت نفسي نايم وشخص شبهي واقف فوق دماغي وبيضحك. بس اللي حصل للست أم مسلم كان الأغرب. دي ست كبيرة من سكان الحي، كانت بتقول العمارة دي بريئة كلها أوهام. في يوم راحت تنظف السلم جوه، وتاني يوم لقوها ماشية في الشارع في نص الليل من غير شبشب، وعمالة تضحك بصوت عالي وتقول العيال لعبوا معايا بس وعدوني أرجع تاني. ومن ساعتها دخلت مصحة نفسية ومفيش حد عرف يطلع منها كلمة مفهومة. اللي جوه العمارة مش بيسيب اللي يدخل زي ما هو. لو عديت من هناك خليك ماشي بسرعة، اللي جوه بيختار مين يكمل ومين يخرج. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل فولو ولايك واكسبلور، وتكتب لنا في الكومنتات لو حابب نتكلم عن العمارة دي في جزء تاني. العمارة كلها قصص ومواقف وحصلت بجد. العمارة دي موجودة في اسكندرية لحد ما انا بكلمكم النهاردة. العمارة دي زي ما قلنا مقفولة، محدش بيقرب منها. بس كده، سلام.